السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا la vidéo هذا اللي غادي يكون l'introduction ديال السلسلة ديال الجهوي ان شاء الله، اللي غادي نحاول انني نديرها وندير كاع المواد ديال الجهوي، بحكم انه بزاف منكم اللي طلبوني انني نديرها. واخا déjà درت شحال من هذه الفيديوهات و vraiment كانوا عندهم واحد النتائج وميساجات اللي زعما واعرين بالنسبة للناس اللي داروا داكشي اللي قلتو ليهم. ان شاء الله نحاول انني ندير واحد السلسلة اللي منظمة اللي يكونوا فيها كاع المواد، بحكم ان الجهوي كتعتبر كاول امتحان اللي دوزو مصيره وكيتخلع منه بنادم، لانه هو عنده علاقة بالباك وخاصك تجيب فيه مزيان، وبحكم انه ما خاصش انه تعطيه ديك القيمة كاملة اللي عنده، وبحكم انه امتحان اللي هو ساهل زعما تقدر تجيب فيه نقطة. اللي كيسول شحال جبت، انا كنت جبت فيه 15 30 زعما، وتقدروا تجيبوا اكثر منها. vraiment خاصنا ما تخلعوش وتعرفوا كيفاش توجدوا ليه، وهادشي اللي غادي نحاول انني نديرو في فيديوهات. صراحة هادشي هذا بغيتكم تفاعلوا معاه وزعما نشوف واحد l'impact ديالكم ونشوف واحد التاثير ديالكم، باش ما نحسش راسي كندير هادشي في الخاوه، لانه vraiment هادشي راه ما يربح منه والو. هاد التصاور قدامكم، فالحاجه اللي كنربح منه هو الكومونتيرات ديالكم، الميساجات ديالكم زعما. Vraiment هادشي علاش كندير هادشي هذا. بامكاني ندير شحال من حاجة اخرى، ولكن بديت في هادشي هذا خاصني نكمل فيه. Donc نتمنى انه vraiment انه هذاك الشيء اللي غادي نحط لكم، غنحاول انني ندير فيديوهات اللي زعما لا من ناحية كيفاش تراجع، لا من ناحية كيفاش تتعامل مع الاسئله، المنهجيه، كلشي، سواء في français، سواء في اجتماعيات، سواء في اسلاميات، سواء في عربيه. نتوما نخلي لكم اختيار باش من مادة بغيتوني نبدا بها. ما عرفتش كل مادة شحال ندير لها من فيديو، ولكن غادي نحاول انني كل مادة كاع الحوايج اللي فيها نعطيهم، كيف كنت انا كنراجع، خصوصا الناس اللي français زعما واكحين فيها. Vraiment غادي نعطيكم ال méthode اللي خدمت بها، و déjà كنت قلتها شحال هادي، وغنعطيكم زعما قنوات وكتب اللي يعاونوكم. Donc نتمنى انكم تفاعلوا مع الفيديوهات الجايين. خلوا لي في كومونتيرات من مادة بغيتو نبدا بها، واش نبدا ب français اولا باجتماعيات اولا باسلاميات اولا بالعربيه. نتمنى ان الناس اللي كانوا تفرجوا فيا شحال هادي في الوقت ديال الجهوي حتى هما يخلوا الكومونتيرات ديالهم كي جاوكم دوك الفيديوهات اللي كانوا قدام، ونتمنى ان السلسلة دي تعجبكم وتنفعكم وتعاونكم بزاف. وفي الاخر كنبغي منكم غير تدعيو لينا بالثبات والله يعاوننا وبالتوفيق وكل شيء. هادشي هذا الا زعما تقبلات منكم هاد الدعوة هادي فهادي هي احسن حاجة. والحاجة الوحيدة اللي تقدر تعاونني بها انت واللي هي فابور هو انك دير commentaire ودير j'aime. هادشي هذا اللي يخلي ان الفيديوهات يطلعوا، وتكمل الفيديوهات حتى الاخر باش ما تاخذش واحد الفكرة اللي هي غلط على داكشي اللي غادي نكون كنقولوا ليك، وتبارطاجي مع الناس اللي كتعرفهم. راه كل واحد بارطاجا غير مع واحد، فهادشي هذا كيعني ليا بزاف. Donc ما طالب منكم لا فلوس لا والو، غير تفاعلوا باش انني نلقى l'énergie باش نكمل. لانه بحال قلتي شي نكتة لشي واحد وما ضحكش ليك، راه هي درتي فيديوهات وحسيت بانه حتى واحد متفاعل معاهم، وهادشي اللي كان. وشكرا لكم بزاف.